Bonjour، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. Alors اليوم عاود طليت عليكم ب une nouvelle vidéo تاع الامثال الشعبيه. اليوم راح نديرو vidéo numéro 4 على الامثال الشعبية الجزائريه. قبل ما نبداو la vidéo نقول لكم الا عجبتكم الامثال ما عليكم غير تلايكيوهم، تلايكيو la vidéo، بارطاجيوها، ولا قدرتوا تابونيو c'est encore mieux. نقول لكم merci beaucoup. Alors نبداو بالامثال تاعنا. المثل الاول يقول لك: اللي ما عنده الفلوس كلامه مسوس. اللي ما عنده الفلوس كلامه مسوس. هذه حاجة باينه، في الوقت اللي ولينا فيه الانسان اللي ما عندوش دراهم شغل ما عندوش قيمة كبيره. Malheureusement قد ما الانسان دوكا ولينا قد ما الانسان عنده دراهم قد ما تكبر قيمته في عين الناس، وهي الحقيقة ماشي هكا normalement. المهم، مثل اخر يقول لك: الدنيا مع الواقف. مثل اخر يقول لك: تبع الكذاب لباب الدار. مثل واحد اخر يقول لك: هرب من الحفرة طاح في البير. مثل واحد اخر يقول لك: هرب من الحبس طاح في بابو. مثل واحد اخر يقول لك: الدنيا طويلة والزمان غدار. ان شاء الله ما يكون يسنانا غير الخير، قولوا امين. مثل اخر يقول لك، حاشاكم، هذايا مثل على الناس اللي تزوخ وتفوخ وتحسب روحها، يقول لك: ما يتنفخ غير الزبل، حاشاكم، parce que شفتوا la poubelle حاشاكم عندها le volume. مثل اخر يقول لك: زيادة الخير ما فيها ندامه. حب يقول يعني قد ما يكون عندكم الخير ما فيهش ندامه. انسان تكون عنده حاجة يقول لك: لا لا ما نشريش، عندي بزياده. معليش، هي كي تشريها تصيبيها، ما فيهاش ندامه، يجي نهارها. مثل اخر يقول لك: الغايب في حكم الله، ولا يقول لك: الغايب في حكم ربي. مثل واحد اخر يقول لك: ستر ما ستر الله. عندنا مثل واحد اخر يقول لك: لا تكثر على الملوك الا يملوك. معناتها كي نكثروا على الانسان، دير لي دي لي جيب لي فعل لي دير لي، يقول لك: لا تكثر على الملوك الا يملوك. مثل واحد اخر، هذا مثل شباب، يقول لك: النخاله ما تولي دقيق والعدو ما يولي صديق. النخاله ما تولي دقيق والعدو ما يولي صديق. هذا مثل شباب. مثل واحد اخر يقول لك: اللي لقى راحته في الهبال ما عنده ما يدير بالعقل. مثل واحد اخر يقول: الا غاب الزين يبقى بخطوطه. حاب نقول الانسان كي يكبر ويعني يروح الزين تاعو، mais الخطوط تاعو يبقاو toujours. مثل واحد اخر يقول لك: مول النية الا ما ربح يخرج سالم. عندنا مثل واحد اخر يقول لك: اللي ما شرا يتنزه. هذا كاع نعرفوه. مثل واحد اخر يقول لك: اللي مشى وخلاك يجي النهار ويتمناك. عندنا مثل واحد اخر يقول لك: نجوز على الواد الهدار وما نجوزش على الواد السكوتي. Parce que شتو الواد يا اخي كي يكون هكاك en mouvement كامل ما تخافوش، mais كاين des fois الواد وين يكون calme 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 ومن بعد هاتيك il explose هكاك، يبدا يولي يمشي ويدي معاه les choses. Donc يقول لك: ندوز على الواد الهدار وما ندوزش على الواد الساكوتي. هذه زعما je préfère la personne اللي قبيحة زعما وتهضر bla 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 bla، وماشي وحده اللي عاقلة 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 وهي ديرهم من تحت لتحت. هذه هي المعنى تاعها. واحد اخر مثل الاخر هذايا يقول لك: ما يبقى في الواد غير حجارو. حب يقول ما يبقى غير الصح، كلش يخلص، ما يبقى في الواد غير حجارو. ان شاء الله يا ربي الامثال اللي درتهم لكم اليوم يكونوا عجبوكم. ولا عجبوكم لايكيوهم، بارطاجيو la vidéo، ولا حبيتو تابونيو في la chaîne c'est encore mieux. دوكا مبقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو في une nouvelle vidéo. سلام.